السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة رقم 2. الحلقة رقم 2 بالنسبة لاستعداد الامتحان الوطني. إذا في لي ديسكريبسيون هذه الحلقة تلقى الحلقة الأولى الخاصة بالأ تي بي، حيت بدينا كنهضروا على الأ تي بي وغادي نخدم معكم على الأ تي بي في الأول حيت هو أول يونيتي اللي عندنا في الكور. إذا ديجا شفنا لا بارتي 1 كونسيرنون لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي، وقلنا لوبجيكتيف تو سامبلومون هو نحولوا الجلوكوز واحد السكر سامبل لأ تي بي. اذا هذا السكر هذا اللي هو الجلوكوز سواء غيكون او 2 غيدير ريسبيراسيون سيلون 4 ايتاب اللي هي الجليكوليز في الياروبلازم، وقلنا علاش كنسميوه بجليكوليز حيت هو ديغراداسيون ديال الجلوكوز. وشفنا شنو هو الياروبلازم، قلنا الياروبلازم هي لا فاز ليكيد وبين لي زورغانيت او نيفو دو سيتوبلازم، هي لا فاز ليكيد ديال السيتوبلازم. ليتاب 2 3 et 4 هاد لي 3 étapes se déroulent au niveau de la mitochondrie، في الميتوكوندري في كيوقعوا. Par contre la fermentation ما فيش الميتوكوندري، لا فيرمونطاسيون ما فيش الميتوكوندري، دونك هاد لي 3 étapes ما غيكونوش، غتكون غير اون سول ايتاب اللي هي الجليكوليز او نيفو ديال الياروبلازم. وقلنا بان هاد ليتاب هادي هي واحد ليتاب اللي هي كومون. مزيان، دونك خصنا نعرف البيلون ديالها. دابا انت شنو غيسولوك على هاد ليتاب؟ واخا الاسئله اللي غتحط لك في الامتحان الوطني هاد ليتاب شنو هي؟ خاصك تعرف كما قلنا لو نون ديال ليتاب، لو ليو ديالها، وتعرف البيلون انرجيتيك، البيلون الحصيله الطاقيه. دونك عندنا دو ا تي بي، كاين دو موليكول دا تي بي، متفقين، جوج ديال الجزيئات ديال ا تي بي، كاين دو ان ا دي اش اش بلس، سو سون دي ترونسبورتور ريدوي ا ليتا ريدوي، غنكتبها هنايا ريدوي ريدوي. وكاين دو زاسيد بوريفيك، جوج ديال لي زاسيد بوريفيك. اذا الجليكوز كيوقع عليه ديغراداسيون انكومبليت وكيولي عندنا دو زاسيد بوريفيك، خاصك دير الرياكسيون شيميك. مزيان، اذا ركز معايا الله يرضي عليك. حنا قلنا بانه عندنا الجليكوز هو سي 6 اش 12 او 6. المهم هاد ليتاب 1 راه فيها 3 ايتاب، فيها الفريكتوز دي فوسفات اكسيتيرا. هادوك لي زيتاب ما يسولكش عليهم وما عندك ما غادي دير بهم، ما يسولكش عليهم، يعني انت راه عطاك داكشي اللي غتحتاج. ما كاينلاش نبقاو نعقدو فريكتوز دي فوسفات غليسير الدييد الفريكتوز باردون اسيد بوريفيك، يعني ما كاينلاش نقولو دوك لي 3 ايتاب، ما عندك ما غدير بهم نساهم. مزيان، اذا الجليكوز الله يرضي عليك، الجليكوز هو واحد الموليكول اللي هي ريش اون انرجي. دونك في كاينه الانرجي في الجليكوز، ياك الجليكوز فيه الانرجي والجليكوز غيولي ا تي بي. تو سامبلومون الانرجي كاينه في لا تي بي في لي ليزون كوفالونت، في الروابط التساهميه، الليزون كوفالونت اللي كاينه ما بين كربون وكربون. غنشرح لك باش تفهمني اكثر. دونك شحال من كربون عندنا 6 ديال الكربون، 1 2 3 4 5 et 6. دونك اونتر كربون وكربون شنو عندنا؟ عندنا اون ليزون كوفالونت. هاد ليزون كوفالونت هادي كتكون ريش اون انرجي. دونك ديك ليزون كوفالونت من غناخدها هي اللي غادا تولي ا تي بي. متفقين؟ مزيان. دونك حنا باش نبسطوا هادشي شنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون ركز معايا. اذا غادي نشدو هاد الموليكول هادي، ها هي شحال فيها من كربون؟ قلنا 6 ديال الكربون، كل كربون غنمثل لك ببوان. ها الكربون 1، ها الكربون 1 2 كربون 3 4 5 et 6. مزيان، واخا ركز معايا. ما بين كربون وكربون شنو عندنا؟ قلنا ما بين كربون وكربون كاينه ليزون هي هادي افيك كولور روج، مزيان. هذا هو الجليكوز. دونك شنو غيوقع للجليكوز؟ هاد سي 6 اش 12 او سي شنو غيوقع ليه؟ غيديفيزا اون 2، سي 3 غيعطيني دو زاسيد بوريفيك. اون فان دو كونت لاسيد بوريفيك فيه 3 كربون والاخر فيه 3 كربون، دونك الجليكوز سو ديفيز اون دو زاسيد بوريفيك. مزيان، اذا شوف هنا شنو غيوقع. 3 ديال لي كربون غيكونوا بوحدهم. انا نعاود نقاد هادشي هذا، ركز معايا الله يرضي عليك. دونك ها هما 3 ديال لي كربون، 1 2 3. دونك هادي كتسمى اسيد بوريفيك اون فان دو كونت. دونك هذا باغ اكزومبل هذا اسيد بوريفيك، وهذا حتى هو اسيد بوريفيك. هادي اللي بقات هنا ليبر، ها هي ليبر، هادي انرجي ليبر. شكون اللي غياخدها؟ ديك الانرجي
غيجي واحد ترونسبورتور واحد ناقل. ترونسبورتور اش كيدير؟ سي ان مويان دو ترونسبور، يعني كيهز واحد الحاجه وكيديها لبلاصه اخرى، كيتسموا نواقل. سو سون دي ترونسبورتور. لي ترونسبورتور اللي عندنا هما هادو، واحد الكوبل اوكس غيد، متفقين؟ الاوكس هو ان ا دي بلس، هذا هو الاوكس في ليطا اوكس اوكسيدي، وهذا في ليطا غيدوي غيد. كنعرف بان الاوكس هو اللي كياخذ لي زيليكترون، كيغان لي زيليكترون. دونك ليزون كوفالونت تو سامبلومون، ليزون كوفالونت. منين جات ليزون كوفالونت؟ ليزون كوفالونت، اي ليزون كوفالونت رجعت من ليزون ديال الكترون مع الكترون. دونك هاد ليزون كوفالونت غيجي واحد الترونسبورتور شنو سميتو؟ ان ا دي بلس، ان ا دي بلس. وشنو غياخد؟ غياخد الليزون، يعني شحال الكترون غياخد معاها؟ غياخد دو الكترون، وباش نوازن لي شارج غياخد دو بروتون. وشنو غيعطيني؟ غيعطيني ان ا دي اش بلس في ليطا غيدوي. دونك غيجي ان ا دي بلس غياخد هاد الانرجي هادي، ها هي، وغيدير هاد الرياكسيون، وغيجي ان ا دي بلس وغيدير عاوتاني نفس الحاجه بالنسبه لهادي. وشنو غيولي؟ وغيولي ان ا دي اش بلس. دونك شحال من ان ا دي اش بلس غنصاوب دو، ها هما دو ان ا دي اش بلس. راه هادشي اللي كنكتب لك هنايا، هادشي اللي كنكتب لك هو اللي غتحتاج، هادشي غير الشرح. في الاخر شنو اللي خاص يكون عندك في دماغك؟ هو هادشي اللي كاتبوه هنا، لا غير. سالينا صافي مزيان. دونك الجليكوز، واش باقي عندي شي حاجه سميتها الجليكوز؟ لا، الجليكوز ديغرادا، كان فيه 6 كربون ولا فيه 2 كربون ولا فيه 2 ولا فيه 2 موليكول. شاك موليكول كونتونون شحال فيها؟ فيها 3 كربون باردون. دونك هذا فيه 3 كربون، دونك هذا اسيد بوريفيك وهذا اسيد بوريفيك. والاسيد ديما الاسيد كيسالي بالسي او اش، سي او اش يسالي بالسي او اش، حيت قلنا عباره عن اسيد بوريفيك، اسيد. دونك هذا حيت اسيد. وشحال فيه من كربون؟ ها الكربون 1، هاد 2، هاد 3. انا كملت 3 كربون هنا، سي اش 3 سي او. هذه هي لاسيد بوريفيك، هذا اسيد بوريفيك. دونك شحال من اسيد بوريفيك غيكون عندي؟ غيكون عندي 2 اسيد بوريفيك، ها هما 2 اسيد بوريفيك. وغادي نصاوبو 2 ا تي بي، وغنصاوبو 2 ا تي بي في هاد ليطاب 1. دونك هادشي اللي كاين، هادشي اللي خاصك تعرف الله يرضي عليك. نقدروا دابا نصاوبو رياكسيون شيميك، ديال من؟ ديال الجليكوليز. حيت في 2017 باغ اكزومبل قال لهم عطيوني الرياكسيون شيميك ديال الجليكوليز. اذا الرياكسيون شيميك تو سامبلومون هنا كيكونوا عندنا لي برودوي، وهنا كيكونوا عندنا لي رياكتيف، ها هما لي رياكتيف. شنو لي برودوي اللي عندي؟ هما هادو. عندي 2 ا تي بي، غنكتبهم 2 ا تي بي بلس 2 ان ا دي اش بلس 2 سي اش 3 سي او اش. ها هي. واه زيد الا تي بي منين كتجي؟ كتجي من ا دي بي بلس بي اي. ديما الا تي بي تري فوسفات، كنشد 2 فوسفات دينوزين، 2 فوسفات وكنزيد لها فوسفات. الان ا دي اش بلس ملي كتجي الان ا دي اش بلس كتجي من ان ا دي بلس. دونك هنا غندير ان ا دي بلس. مادام عندي هنا جوج، انا شحال غادي ندير؟ غندير هنا جوج. شكون اللي بقى ليا؟ لاسيد بوريفيك ملي كيجي من الجليكوز. كنعرف بانني كناكل الجليكوز، والجليكوز كيولي 2 اسيد بوريفيك. دونك انا غندير سي 6 اش 12 او 6. سالينا الجليكوليز. يعني انت شنو خاص تكون عارف في دماغك؟ الجليكوليز étape commune entre la respiration et la fermentation se déroule dans l'hyaloplasme. مزيانه. البيلون énergétique de la glycolyse de ATP de NADH+ à l'état réduit راهما غيدوي، يعني عندهم لي زيليكترون و لي بروتون بلس 2 اسيد بيوريفيك ونصاوب رياكسيون شيميك. صافي هادشي اللي كاين. الا قلت لك بان الفيرمونطاسيون فيه اون سول ايتاب، هي هادي، فيها غير اون سول ايتاب. واش درنا ديغراداسيون توتال دو غلوكوز؟ واش ديغراديناه كامل؟ لا، درنا ليه ديغراداسيون انكومبليت ولا ديغراداسيون بارسيال. دونك لا فيرمونطاسيون تو سامبلومون كي اللي غيسولني عليها تيقول لي استاذ شنو هي ديغراداسيون كومبليت وشنو هي ديغراداسيون انكومبليت؟
مي كنقولك ديغراداسيون كومبليت كديغرادي جميع لي كربون. كيكون عندك 6 ديال لي كربون في الاخر ما كيبقى حتى شي كربون كيوليو زيرو. هذيك غتكون فين؟ في الريسبيراسيون. الريسبيراسيون كتسمى ديغراداسيون توتال ديال الجلوكوز. كنديغرادي جميع لي كربون كلهم كيديغراداو. هذه كتسمى ديغراداسيون دي باش ما نضيعوش الوقت ديال ديغراداسيون انكومبليت. ما كاملاش. علاش؟ كانوا 6 ديال لي كربون ولاو 3 كربون. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه ليطاب 1. مزيان. غتبقى لنا ليطاب 2 وليطاب 3 وليطاب 4. بالنسبه لهاد لي زيتاب هادو سو ديرول دون لا ميتوكوندري. دونك هاد لا ميتوكوندري هذا خاص نكون كنعرف كندير الشيما ديالو. دونك هنا عندنا هذا ممبران اكسترن غشاء خارجي، هذا ممبران انترن وهذا مهم ممبران انترن، هذا اسباس انتر ممبرانير espace intermembranaire, la matrice mitochondriale, la matrice mitochondriale, وهنا des crêtes هادو كيتسماو des crêtes. هادي كريت. وبيان سور هنا كنلقاو des sphères pédonculées. دي سفير بيدونكولي. وما نساوش بان لا ميتوكوندري حتى هو عنده اديان ديالو، هذا كيتسمى اديان ميتوكوندريال. وقلت لكم بان لا ميتوكوندري لوريجين ديالو هي لا مامون، يعني من كيجي من عند الام. اي ميتوكوندري عندنا رجعنا من عند الام ديالنا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لابارتي نيميرو 2. قيد معايا هادشي الله يرضي عليك، انا كنحاول نمشي معاك دقه بدقه. علاش؟ حيت هاد الدرس هذا كما قلت لك كيلقاو فيه التلاميذ بزاف ديال الصعوبات، وخصنا كيتحط في الكيو سي ام. يعني مين نكون كنخدم معاك الكيو سي ام من غادي نقول لك واش في ليطاب 1 واش عندي ريدكسيون ولا اوكسيداسيون دي ترانسبورتور، غتقول لي لا. شنو عندي ريدكسيون ديال لي ترانسبورتور. هذه كتسمى رياكسيون دو ريدكسيون الاولى، ها هما غيدوي. متفقين؟ دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لابارتي 2. الحلقه الجايه غتكون فيها البارتي سويفونت اللي هي ليطاب 2 و ليطاب 3. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.